من نطلب قصيدة من الحسين يجي العباس ويصبها علي، وحسن بي يقل لي يقول الحسين بيك وما تسولف عن رقية، ولا تشلع قلبها بباب الخيام، قل لها حبيبك ما له جيه، وقل لها التراب يدور عيون، لذلك عصبت عينك بديه، وقل لها الضلوع البيهن تنام كل حافر أخذ منهن شوية، وهذاك اللي كان طوله يظلل عليك صفى راس برمح زغران فيه، كلها صارخت خنفرهد حسين خنفرهد حسين، وابوك من العطش يصرخ امية، وكلها تصيح لي الثوب عوفوه لي الثوب عوفوه، ومن الدافعة وطاحوا علي، وقلت لهم بعد سلبون تلقون من صاحوا ومشونا نسلب خيه، ولا تسأل بعد عبد الله شاوين، عبد الله زلمة وفازع لبيه، بس عندهم سهم على الفضة طماع، وفرهد منحرة من شاف ضي، أردت بالكهف شي بالكهف باب، وقعدك بيه وسد منال مية، ومن ضاعت شتلت الرمح بالقاع، وصح الزينب بعد عوزك بنية، وقل لها العقيق البيدة باقوه، خذوه اللي يشبه عيونك رقية، بس الهاضمة خذوا وياه أكثر إصبع تحبه بديه.